مؤتمر القلة المندسة ما تصدقش. مؤتمر موازي للحزب الوطني اللاديمقراطي ما تصدقش. معا نزيح الستار عن أكاذيبه. شكرا لحضورك مؤتمر القلة المندسة. مؤتمر شباب 6 إبريل. السياسية في معزل عن المأساة الاقتصادية والاجتماعية التي يعيشها غالب المصريين. وهيعطي ذلك لا يمكن إن احنا نتخيل إنه في ديمقراطية أو وعد بالحرية يستقر في هذا البلد دون أن نرى على قدم المساواة مطلب تعدد الأحزاب كمطلب للسكن، ودون أن نرى مطلب حرية إصدار الصحف ك يعني حق العمل، يعني أن نمزج الحقوق الاقتصادية والاجتماعية في صلب الطلب الديمقراطي. وهذا ما فعلناه بالضبط في التصور الثماني النقاط الذي طرحته كفاية لما أسمته مرحلة انتقالية تعقب إنهاء الحكم القائم، يحكم البلاد خلالها قاضي محايد، وتقوم حكومة ائتلافية من الأطراف التي تشكل قسمات المعارضة الجديدة في مصر، وتهيئ البلاد للانتقال من حكم العائلة إلى حكم الشعب ببرنامج من 8 نقاط. هي باختصار: 1. إلغاء حالة وقانون طوارئ وتعديلات الانقلاب على الدستور. 2. الإفراج عن كافة المعتقلين السياسيين وتصفية أوضاع الاعتقال السياسي ودفع التعويضات المناسبة لمن مسهم الاعتقال العشوائي أو أحكام المحاكم الاستثنائية عسكرية أو شبه عسكرية. 3. إطلاق الحريات العامة، وكل الحريات العامة معروفة من حرية تكوين الأحزاب لحرية إصدار الصحف لحرية الاجتماع لحرية التظاهر لحرية الإضراب السلمي إلى آخره. 4. إقرار استقلال حقيقي القضاة وإدارة حقيقية للقضاة لكافة أنواع الانتخابات والاستفتاءات. 5. تنظيم محاكمات عاجلة للذين نهبوا هذا البلد أو الذين أذلوا أهله بالاعتقال العشوائي أو بالتعذيب أمام القضاء الطبيعي هذه المحاكمات. 6. تنظيم 3 استفتاءات على 3 قضايا جوهرية تتعلق بالجدال الناشئ في المجتمع المصري، وهي قضايا معاهدة السلام المصرية الإسرائيلية، قضية الخصخصة، القضية الثالثة قضية المعونة الأمريكية. 7. تتعلق ببناء اقتصاد وطني بتخصيص نصف احتياط النقد الأجنبي لاستثمارات عامة كثيفة العمالة لحد من البطالة، وإقرار إعانة للبطالة بنصف الحد الأدنى للأجر، ورفع الحد الأدنى للأجور يعني 4 أضعاف على الأقل، وإقرار خطة عاجلة للاكتفاء الذاتي من القمح ووقف طرد الفلاحين من أراضيهم. المطلب الثامن والأخير في نهاية الفترة الانتقالية: يعد دستور جديد للبلاد. الدستور الجديد لا يعد فرد، تنتخب جمعية تأسيسية لوضع والموافقة والمصادقة على الدستور الجديد، ثم بعد هذه المرحلة الانتقالية ووضع الدستور الجديد يجري الأمر سجالا من خلال صناديق الانتخابات. هذا هو السيناريو الواضح الذي نطرحه وندعو الناس للائتلاف عليه. لكن من أين نبدأ؟ نبدأ بجمع العناصر الأكثر تقدما سواء كانوا في هيئات، وهناك حوارات جرت ما بين كفاية وحزب الكرامة وحزب العمل المشتركين الثوريين وحركة الإسلام المقاوم وحزب الغد جناح أيمن نور وحتى الإخوان المسلمين وحزب الوسط. وهذه المشاورات جرت بعضها قبل 6 إبريل وبعضها بعد 6 إبريل، لكن نحتاج إلى دفعة كبيرة، نحتاج إلى تكوين نواة لهذا الائتلاف فيما نسميه جمعية الشعب المصري. لو توفر 200 قيادي من موارد سياسية وموارد اجتماعية واتفقوا على هذا الربط الذي أشرنا إليه، وكونوا قدام الرأي العام إطار بديل للحكم القائم. دائما ما نسأل: أنتم بتعرضوا الوضع القائم يعني عاوزين إيه؟ فلا بد أن نوضح البديل من خلال سنوات المرحلة الانتقالية وبرنامجها، وأن نوضح أيضا الحكم البديل من خلال تكوين جمعية الشعب المصري، على أن تكون أول خطوة لهذه الجمعية لدى اكتمال النواة الأولى 200 شخصية مثلا أن تتقدم ببيان للرئيس مبارك يدعوه إلى التنحي. طبعا هو لم يتنحى من تلقاء ذاته، لكن هذه القارعة أمام الرأي العام المحلي والعربي والدولي سوف تكون بداية لسلسلة جديدة من التفاعلات يظهر فيها في المشهد المصري حكم عائلي تابع يعني عائلي في التكوين وتابع في السياسة وناهض في الاقتصاد، مقابل
هيئة مدنية مصرية معارضة تطلب التغيير وتطلب الترحيل، فيكون الأمر سجالا إزاء طرفين واضحين، ويساعد ذلك على جذب المزيد من القطاعات السياسية أو القطاعات الاجتماعية إزاء هذا الاستقطاب. هذا هو السيناريو الذي نطرحه، لأنه علينا أن نتعظ بدرس 6 إبريل. 6 إبريل قال إيه؟ 6 إبريل قال إنه الأسلوب السلمي الذي بقى، يعني احنا في هذا التصور في هدف واضح للمرحلة الانتقالية، في تنظيم واضح هو ائتلاف التغيير، في أسلوب واضح هو العصيان السلمي، وما عادش اختيار بالقرعة، لأنه جربت النصيحة انتهت إلى التناحة التي إبداء الحكم، جربت الانتخابات انتهت إلى إلغاء طريق الانتخابات، فلم يعد من طريق سلمي إلى العصيان. ونحن ندعي أن مصر قادرة على العصيان بدل 6 إبريل. إيه البديل عن كده؟ البديل إن احنا نظل ندور في حلقة مفرغة من التحركات التي يربطها جانب أخلاقي، بمعنى تضامن مع القرصاية، تضامن مع أهل توسن، تضامن مع الفلاحين المشردين من بهوت لقرى المنوفية القرى البحيرة إلى آخره. لكن ما مغزى هذا التحرك وما معناه وكيف تعبئ قوة وكيف تملأ يعني أشرعة بالرياح لابد من هدف واضح. بمعنى أكثر وضوحا، هناك آراء أخرى في المجتمع تطرح فكرة أن نتفق على قواسم مشتركة، وهذا لا بأس به من حيث المبدأ، لكن الاتفاق على قواسم مشتركة دون تحديد هدف واضح كأنه لا اتفاق من أصله. من هنا احنا برنامج له رأس، يعني برنامج له هدف محدد، نحن نتفق على هذه النقاط لكي نعمل معها. ممكن أن نتفق لو كانت الحياة العامة مفتوحة والحريات متاحة على نقاط مشتركة نخوض بها انتخابات في إطار لائحة موحدة، لكن لا توجد انتخابات. ومن هنا أفكار عبثية من نوع تشكيل حكومة إنقاذ وطني في ظل حكم مبارك، أو الإعداد لانتخابات 2010 و2011. أنا بقول بوضوح، لو عاش مبارك، وهو طبعا يعني ابن سيدة كما قالت صحفية أمريكية عاش 104 سنة وماتت في حادثة، لو عاش مبارك إلى 2011 سواء هو ورث أو حكم ممتد أو ورث لابنه، أولا لا توجد لا انتخابات مجلس الشعب ولا توجد انتخابات الرئاسة، توجد مسخرة اسم الانتخابات. ومن هنا يجب أن نحذر الوقوع في قلب المصيدة، تقع في قلب مصيدة الخصم حين تلعب على طريقته. لابد أن تخلق ملعبا آخر لك مستقلا عن ملعب النظام، لا تلعب على إيقاعه، لأن لو لعبت على إيقاعه هتحاول لكومبارس في لعبة هزلية، وهنبدر الطاقة المتولدة عن الحراك اللي جرى في المجتمع المصري. ومصر بين واحد من المصريين، إما أن نعتصم معا بشعاب هذا الطريق فنفتح للبلد طريقا سلميا آمنا للانتقال من حكم العائلة لحكم الشعب، أو أن نتخلف عن ذلك ونظل ندور في حلقة مفرغة ونفاجأ في يوم بحريق اجتماعي. خذوا العظة مما جرى في المحلة من انفجار تلقائي، خذوا العظة أيضا مما جرى رمزيا في حرائق من مجلس الشورى إلى المسرح القومي إلى غيره. هناك بلد على شفا حريق. إذا حدث الحريق، وهو ممكن لأنه في نظام ضعيف وفي معارضة مهمشة وفي مجتمع يتحلل ذاتيا، إذا تحلل المجتمع ذاتيا سوف نجد أنفسنا أمام حائط سد اسمه نزول الجيش إلى الشارع. ونزول الجيش يعني تكرار فكرة حكم الجيش. فندعو إلى سرعة تشكيل هذه الهيئة المدنية لكي تقوم بواحد من دورين في الحد الأقصى، أن توفر قيادة سياسية للغضب الاجتماعي تربط بين فكرة التغيير السياسي وفكرة التغيير الاجتماعي وتقوده، أو حد أدنى أنها في لحظة الحريق تلعب دور المرشد لكي تقول نحن لا نريد أن نحكم كذلك، نريد أن نحكم بطريقة ديمقراطية ولدينا برنامج محدد. ما بين دور القائد ودور المرشد لحظة الحريق يتفاوت دور ائتلاف التغيير الذي ندعو إليه.